بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ مع بعض إن شاء الله تدريس بعض المناهج المفيدة للجميع اللي أتمنى أن أكون عند حسن ظنكم بشكل مبسط ومترجم عشان الكل يستفيد منها. طبعا عشان نكون عارفين إن الكلام موجه للطلبة متوسطي طبعا والأقل، لأن الكلام هيبقى بالعربي ومعظمه لزيادة الاستفادة والفهم. يعني احنا عاوزين نفهم من اللي احنا بنقرأه بشكل، بدل ما نفهم 50% نفهم 100% من الدرس. فنبدأ بعون الله الدرس بتاعنا الأولاني اللي هو عن بيبي لونجستوكينج. بيبي لونجستوكينج بنتكلم عن فتاة اسمها بيبي أهيت. نبدأ. When Pippi entered the Villa Villicola for the first time. يبقى when Pippi entered Villa Villicola for the first time، لما دخلت الفيلا فيليكولا اللي هو المكان بتاعها أو المنزل اسمه كده، الفي كابيتال بتاعت فيلا والفي كابيتال فيليكولا for the first time لأول مرة. It was a lovely summer evening. كان ذات مساء من الصيف الجميل. ذات مساء a lovely summer evening، ذات مساء من أيام السمر، أيام الصيف الجميلة أو البديعة. The children next door بيتكلم عن بعض الأطفال. The children next door اللي هم كانوا مجاورين ليها أو في المنزل المجاور. اسمهم إيه؟ تومي and أنيكا. تومي and أنيكا were not at home. يعني في الوقت اللي دخلت فيه بيبي هم ما كانوش في منزلهم. were not at home. They had gone to visit their grandmother. يبقى هم كانوا راحوا، تومي and أنيكا راحوا فين؟ لزيارة their grandmother اللي هي جدتهم for a week. For a week means for 1 week. For a week means for 1 week. And so they had no idea that anybody had moved into the house next door. So they had no idea that anybody had moved into the house next door. ما كانوش عندهم أي فكرة. They had no idea إن في حد أو في شخص ما انتقل إلى المنزل المجاور لهم. The house next door. On the first day after they came home، يعني بعد ما تومي and أنيكا في أول يوم ليهم لما رجعوا منزلهم again. They came home again. They stood by the gate. They stood by the gate يعني كانوا واقفين عند البوابة بتاعتهم أو المنزل بتاعهم. The gate يبقى جيت هنا البوابة. Looking out onto the street. Looking out onto the street كانوا بينظروا إلى الشارع. They had no idea that there actually was a playmate so near. كانش عندهم فكرة. They had no idea that there actually was، كان في فعلا a playmate so near. playmate يعني قلنا رفيق الايه؟ اللاعب او زميل اللاعب. playmate so near كان قريب منهم جدا. They were standing there considering what they should do. They were standing there كانوا واقفين طبعا عند البوابة بتاعتهم. considering what they should do يعني عاوزين يعرفوا او يعلموا الحاجات اللي هم should do ينبغي عليهم ان يفعلوها وهكذا. and wondering whether anything exciting was likely to happen. and wondering كانوا بيتساءلوا وكانوا يعني بيشوفوا كده لو في أي شيء exciting was likely to happen، حاجة تكون يعني مسلية أو حاجة إنها تحدث أو كده. or whether it was going to be one of those dull days، أو هتبقى كالمعتاد ويبقى إحدى الأيام of those dull days، الأيام اللي هي dull هنا معناها boring. dull days الأيام المملة اللي هي كانت بتمر عليها. when they couldn't think of anything to play. when they couldn't think of anything to play، ما هم ما كانش عندهم الاستطاعة أو مش قادرين
يفكروا في أي حاجة يلعبوها. خلاص هم لعبوا كل الألعاب أو الأشياء ديت ومش قادرين يلعبوا حاجة. طيب she was فهنا إيه اللي حصل؟ and just then في تلك الأثناء and just then the gate of Villa Villicola opened. اللي احنا عندنا الجيت اللي هي بوابة الفيلا فيليكولا اللي كان فيها بيبي opened and a little girl stepped out وخرجت منها فتاة stepped out. She was the most remarkable girl Tommy and Annika had ever seen. يبقى الفتاة دي بالنسبة لتومي and أنيكا كانت هي أكتر فتاة مميزة رأوها، لم يروها من قبل طبعا، لم يروا فتاة مميزة the most remarkable girl they had ever seen. She was Miss Pippi. بيشرح لنا بقى هنا ويقول لنا she was هي كانت اسم الفتاة اسمها Miss Pippi Longstocking، وهنعرف ليه اتسمت Longstocking فيما بعد. out of her morning walk يبقى هي كانت خرجت من البوابة بتاعتها راحت تتمشى في الصباح morning walk. This is the way she looked. This is the way she looked. بيقول هنا بقى يبدأ يوصف أوصافها وشكلها. This is the way she looked. نبدأ hair the color of a carrot. يبقى hair شعرها كان هو لون الكاروت. was braided into tight braids. كان متضفر ضفرتين that stuck straight out يعني الضفرتين اللي هي كانت مضفراهم كانوا عبارة عن stuck straight out، كانوا بشكل زي ما احنا شايفين كده في الصورة إن هما كانوا بشكل مستقيم مش الشكل العادي اللي احنا بنشوفه. Her nose was the shape of a very small potato. Her nose was the shape of a very small potato. يبقى ده شكل النوز بتاعتها أو الأنف بتاعتها. وطبعا مش كل حاجة هنقدر نترجمها أو مش كل حاجة عاوزين نترجمها عشان برضك الحاجات السهلة نفوتها ونخلينا في الحاجات الصعبة. Her nose was the shape of a small potato, a very small potato. طبعا and was dotted all over with freckles. was dotted اللي هي قصده على النوز بورد. was dotted يعني كانت منقطة all over with freckles. كلمة freckles يعني كأنها بتوحي بأن في زي نمش في اللي هي النمش اللي موجود في بعض الناس الفريكلز، النقط اللي هي الحبوب اللي هي بتبقى موجودة عن. طيب قلنا الفريكلز معناها ايه؟ هنكمل. It must be admitted that the mouse under this nose was a very wide one. It must be admitted يعني هو بيقول ان احنا لازم نقر ان الماوس under this nose was a very wide one. بيتكلم عن الماوس والفم بتاعها. مش بس كده with strong white teeth. كان برضك بيتكلم عن التيث اللي هي الأسنان بتاعتها نفس الشيء. Her dress was rather unusual. يبقى هو نقل من صفاتها العادية شكلها يعني ل hair dress قلنا يعني الفستان بتاعها was rather unusual. كان برضك نفس الشيء quite unusual وكان غير معتاد وغريب جدا strange like Pippi. Pippi had made it herself. صنعته بنفسها. She had meant it to be blue. يبقى هي كانت مصممين هنا meant طبعا صممته ان هو يكون blue الكلر بتاعه blue but there wasn't quite enough blue cloth. ما كانش فيه quite enough blue cloth، ما كانش فيه القماش اللي هو الكافي، قماش أزرق كافي. So عملت بيبي. So Pippi had sewed little red pieces on it here and there. يبقى هي عملت ايه؟ بنقول sewed little red pieces on it. يبقى عملت رقع بنسميها كده حمراء، قطع حمراء، رقع حمراء هنا وهناك يعني بشكل غير متناسق وبشكل
مش كويس تماما. On her long thin legs she wore a pair of long stockings. ده بقى هنا العنوان بتاع القصة اللونج ستوكينجز. هي دي جت من هنا وانا قلت لكم ان احنا هنشرحها فيما بعد. On her long thin legs يبقى رجليها كانت طويلة ورفيعة. She wore الماضي بتاع wear ارتدي ارتدت a pair of long stockings. الستوكينجز اللي هي الجوارب طبعا او احنا بنسميها هنا الكولون. long stocking اللي هي الجوارب الطويلة او الكولون اللي احنا عارفينه وهكذا. بس كان اللونين مختلفين شوية. يعني احنا لو بصينا هنا اهو دول اللي هم اللونج ستوكينجز او اهمت، بس كان في واحد منهم brown, one brown and the other black, one brown and the other black. طبعا هو مش brown يعني pure brown ولكن هو brown and black, the other is pure black. خلاص pure black. She had on a pair of black shoes. كانت ترتدي أيضا had on ترتدي a pair of black shoes والحذاء اهوت shoes black shoes that were exactly twice as long as her feet. واو معقولة يبقى كم بالضبط ان هي او تقريبا ان الشوز بتاعها كان طويل جدا لدرجة انه twice as long as her feet يبقى اطول من القدم بتاعها مرتين، يبقى قد رجليها مرتين او قد قدمها مرتين. Her father had bought these shoes for her in South America. In South America يبقى her father had bought من buy these shoes for her اشتراها in South America في أمريكا الجنوبية so that Pippi would have something to grow into. اشتراها لأن كان يعني بتنمو وتكبر في الحذاء دوت، وعادي بقى طول ما هي مستمرة انها بتكبر كده الحذاء ده هيكفيها وما فيش اي مشاكل منه. عشان كده she loved them قصده على الشوز and she never wanted to wear any others. ما كانتش عاوزة انها ترتدي او تلبس اي شوز اخر. never wanted لم ترد مطلقا to wear any others. كمل معانا مع قصة بيبي طبعا من شكلها كده معروف انها يعني هبلة طبعا باين جدا وهنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. But the thing that made Tommy and Annika open their eyes widest of all was the monkey. الحاجة اللي خلت made Tommy and Annika open their eyes widest كان فتحوا عينيهم بشكل كبير جدا widest أكثر اتساعا of all من الأشياء اللي شافوها سواء الصفات بتاعت بيبي أو الملبس بتاع بيبي was the monkey sitting on the string girl's shoulder. يبقى هنا المونكي sitting on the string girl's shoulder اللي كان جالس على كتف الفتاة الغريبة strange girl اللي هي الفتاة الغريبة. It was a little monkey dressed in blue pants. كان البنطال بتاعه blue pants, a yellow jacket and a white straw hat. A white straw hat. طبعا straw hat هنا بنقول إنها من القش، يبقى هي كانت من القش، مصنوعة من القش، هي straw hat. نكمل معانا. Pippi walked along the street. يبقى هي لما طلعت كانت ماشية بطول الشارع along the street with one foot on the sidewalk and the other in the gutter. يبقى one foot إحدى قدميها كانت sidewalk اللي هو البيفمنت، والتانية القدم التانية and the other in the gutter اللي هي تكرموا اللي هي زي المجارير أو زي البلوعات والأشياء دي. كانت حاطة رجلي كده ورجلي كده وبتمشي بشكل غريب على الجاتا. Tommy and Annika watched as long as they could see her. شدة انتباههم وشدة استغرابهم من البنت ديت
من بيبي كانوا شافوها على قد ما بصرهم يجيب. in a little while she came back. يبقى في لحظة كده هي بترجع تاني، إنها كانت بتتمشى أمامهم وبترجع لبيتها. and now يبقى المفاجأة she was walking backward يعني كانت راجعة بظهرها. معقولة؟ that was because she didn't want to turn around to get home. معقولة؟ ليه هي كانت بترجع backward ظهرها؟ لأنها she didn't want to turn around to get home. مش عاوزة تلف نفسها وتمشي مستقيم وتمشي بوشها. هو ده السبب إن هي عاوزة ترجع بهذا ومش عاوزة تتعب نفسها. طبعا هي strange weird أو شيء غريب جدا. when she reached Tommy's and Annika's gate she stopped. هنا بقى لما وصلت بظهرها لبوابة تومي and Annika she stopped. توقفت. the children looked at each other in silence. طبعا هم مصدومين، يعني أول مرة يشوفوا حد زي كده، يبقى هم بصوا لبعضهم other in silence في سكوت، في وجوم كده. at last Tommy spoke. مين اللي اتشجع واتكلم؟ هو تومي طبعا. spoke. قال لها ايه بقى؟ why did you walk backward؟ انت ماشيه كده، ماشيه بظهرك ليه؟ why did I walk backwards said Pippi. راحت هي ردت عليه why did I walk backwards؟ كأنها بتقول له ايه ده انت بتسألني كده؟ isn't this a free country؟ ايه ده احنا مش عايشين في بلد حرة؟ free country. can't a person walk any way she wants to؟ يقدر يمشي فيها الفرد او الشخص زي ما هو عاوز، يمشي بوشه، يمشي بظهره، يمشي على ايديه، ما فيش اي مشاكل. دي free country. let me tell you that in Egypt. دخلت هنا وهتخبط في الحلل. تقول له خليني اقول لك حاجه، في مصر in Egypt everybody walks that way. يا عيني كل فرد او كل شخص بيمشي بهذه الطريقه، يعني احنا كلنا ماشيين طبعا عكس، ماشيين بظهرنا، فده شيء طبعا مش معقول جدا. بيبي الهبله طبعا بتألف من دماغها، ولحد دلوقتي الناس الحمد لله ما مشيتش بظهرها، وربنا يستر طبعا. and nobody thinks it's the least bit strange. and nobody وما فيش حد في مصر طبعا nobody thinks it's the least bit strange. ما فيش حد بيقول إن مستغرب من الطريقة دي، وما فيش حد عنده أي استغراب أو القليل من الاستغراب إنه يمشي بالطريقة دي. فطبعا تومي مش داخل دماغه الكلام ده. how do you know؟ asked تومي. إيه ده؟ how do you know؟ asked تومي. you've never been to Egypt have you؟ you've never يعني أنت عمرك ما رحتي لمصر. you've never been to Egypt have you؟ هل أنت رحتي؟ أليس كذلك؟ يعني هل I've never been to Egypt. Indeed I have. هي بقى بتكذب وتقول له لا I never been in Egypt. I've never been to Egypt. لا أنا كنت indeed I have. لا ده أنا رحت مصر وزرت مصر. That's one thing you can be sure of. الحاجة الوحيدة اللي ممكن تكون متأكد منها sure of. I have been all over the world. يعني أنا رحت تقريبا جميع العالم and seen many things strangers than people walking backwards. وكمان شفت أشياء things stranger يعني أغرب من الناس اللي هي بتمشي بظهرها walking backward. I wonder what you would have said. طب أنا بقى بقول لك أو أتعجب إني هقول لك if I had come along walking on my hands. يبقى هي بتقول له ايه؟ I wonder what you would have said. هتقولي بقى لو if I had come along walking on my hands، لو انا جيت بدل ما اكون ماشيه بظهري اكون ماشيه ايديا the way they do in the farthest Asia. يبقى هي دي الطريقه الناس بتمشي على ايديها في farthest Asia.
فهي طبعا اتهمت الناس اللي في فارزست ايجيا، هم الناس اللي في آسيا القصوى وأبعد منطقة في آسيا، إنهم بيمشوا على إيديهم walking on their hands. فطبعا لما شاف كده تومي قال لها now you must be lying. said تومي ده أنت أكيد بقى بتكذب، يعني من الآخر خلاص يعني. Pippi thought for a moment، هتفكر for a moment للحظة. You're right. She said sadly. فقالت له you're right. I am lying. هي اعترفت هنا إن هي بتكذب. في اللحظة ديت مين اللي اتكلم؟ It's wicked to lie. It's wicked to lie said أنيكا. أول مرة أنيكا هنا تتكلم وقالت شيء شرير طبعا إن أنت تكذبي، وشيء مش كويس تماما. Who had at last gathered up enough courage to speak. يعني هو بيوصف أنيكا إنها who had at last gathered up enough courage to speak، اللي هي قدرت تجمع قواها وتجمع قوة كافية وشجاعة كافية to speak، اللي هي courage، شجاعة. ما كانتش اتكلمت قبل كده أنيكا. قلت لها it's wicked to lie. It's wicked to lie، يعني شيء شرير أو شيء غير محبب إن أنت تكذبي. Yes, it's very wicked to lie said Pippi even more sadly. تقول بقى بشكل أكثر حزنا more sadly. Yes, it's very wicked to lie. يا سلام. من الشرير، وهي بتعترف بذلك. طبعا هي بيبي مش كدابة بس، ده هي كدابة كذب الإبل، لدرجة إن هي بتكذب وهي بتتنفس. But I forget it now and then. يعني هي خلاص بقى مش المسألة مش في دماغها، أنا بنسى بقى الحاجات دي، يعني حد قال له الكلام اللي أنا بقوله فأنا بنسى حاليا وفيما بعد، أو ما بيهمنيش يعني. And how can you expect a little child like me أو and how can you expect a little child like me. إزاي تتوقع من فتاة زيي أو من طفلة زيي مثلي to always tell the truth، إنها تقول دايما الحقيقة. to always tell the truth when my mother is an angel. إيه ده؟ إزاي تتوقع من طفلة زيي إنها تقول دايما تقول الحقيقة، بينما بينما أمي is an angel، بينما أمي هي ملك مش إنسان، هي ملك من الملائكة. and my father is king of a cannibal island. my father is king of a cannibal island، يعني والدي أو أبي هو يعني ملك من ملوك الجزيرة اللي هي آكلة لحوم البشر. الكانيبال اللي هي بيسموها people eater، اللي هم آكلي لحوم البشر. يعني شيء غريب جدا جدا، يا وصلت للدرجة دي مع بيبي. طيب هي بتقول إن كان مامتها my mother is an angel، وأبوها my father is king of a cannibal island، يعني هو كان ملك من ملوك ملك للجزيرة بتاكل لحوم البشر، الناس بياكل لحوم البشر وهكذا. فتخيل بقى انهم خلفوا بيبي الهبلة ديت، يعني هيكون وضعها ايه؟ شيء غريب جدا جدا. طبعا بتكمل بيبي and I have sailed on the ocean all my life. يا سلام، انا كمان sailed يعني ابحرت، طبعا ابحرت sailed on the ocean all my life، في المحيط طوال حياتي، كنت في المية وكنت في المحيطات وما كنتش على اليابسة. Then Pippi smiled and continued. طبعا استمرت. And let me tell you that in the Congo بدأت بقى تألف على دولة جديدة بتتكلم على الكونغو. And let me tell you that in the Congo there is not a single person who tells the truth. إن ما فيش حتى فرد واحد a single person who tells the truth، ما فيش حد بيقول الحقيقة. شيء طبعا في منتهى التعقيد بالنسبة لها، يعني غريبة جدا جدا إنها بتكذب بالكذب ده، إن في الكونغو ما فيش حد بيقول الحقيقة خالص. They lie
all day long. هي بتكمل بيبي بتقول إن هما بيكذبوا في الكونغو they lie all day long بطول اليوم. begin at 7 in the morning and keep on until sundown. يعني بيكتبوا طوال اليوم بداية من الساعة 7 7 in the morning and keep on ويستمروا keep on until sundown حتى غروب الشمس. So if I should happen to lie now and then if I should happen to lie now and then لو إن أنا يعني كان علي إن أنا أكذب دلوقتي وفيما بعد you must try to excuse me لابد إن أنت تعذروني على هذا الكذب and to remember that ولازم إن أنت تكون في علمكم وتفتكروا that it is only because I stayed in the Congo a little too long إن أنا تعذروني ليه ولازم ان انت تتذكروا برضك ويكون في علمكم it is only وده بسبب ان انا I stayed in the Congo a little too long. يا كدابة جدا جدا ان انا قعدت في الكونغو فترة كبيرة يعني فترة كبيرة little too long حتى هي عشان كده بتكذب. we can be friends anyway can't we بس احنا دلوقتي بقى ممكن نكون أصدقاء على أي حال ممكن نكون أصدقاء can't we أليس كذلك. فهي بتقول لهم سيبكم من الكذب وسيبكم من الحاجات دي بس احنا عايزين نبقى أصدقاء. فهو طبعا تومي ما صدق لقى حاجة زي كده تسليهم هو وأنيكا فبيقول لها oh sure بكل تأكيد said Tommy and realized suddenly that هو أدرك فجأة and this was not going to be one of those dark days. بقول لها كده أكيد طبعا عشان ما يكونش الأيام بتاعته الأيام اللي هو هيقعدها يعني ويعيشها ما تكونش those dark days اللي هي الأيام البورينج days أو أيام اللي هي المملة. By the way, would you come and have breakfast with me? asked Pippi. قلت له طب على أي حال بقى إيه رأيكم تيجوا وتاخدوا الفطار معايا breakfast with me? Why not? said Tommy. Come on, let's go. يلا بينا نروح معاها. Oh yes, let's. هنا said Annika. تقول له oh yes, let's. But first I must introduce you to Mr. Nelson. Mr. Nelson هي بتقول لهم أنا لازم أعرفكم بمستر نيلسون. مين؟ said Pippi هي اللي قالت كده. and the little monkey took off his cap. يا سلام معلماه جدا ومدرباه. took off his cap يعني إن هو خلع الكاب بتاعته. and bowed politely يبقى هو انحنى ليهم في أدب politely وهكذا عشان يلقى عليهم التحية. قصة من القصص الرائعة مع إن فيها بنت البيبي اللي هي تعتبر بتكذب كتير جدا جدا وده شيء مش كويس إطلاقا والمفروض ما حدش يكذب إن الكذب بيؤدي إلى التهلكة في الآخر. لازم الإنسان يبقى صادق وأتمنى إن تكون الشرح مبسط للطالب والطلبة المتوسطين والطلبة الأقل من كده أو حتى الطالب اللي هو المتفوق اللي عاوز يعرف بعض الحاجات اللي كانت يعني صعبة عليه. وأتمنى إن انتوا يكون في تعليقات جيدة على الفيديو أو في أي شيء نقدر نقدمه بشكل أو بآخر يساعدنا على الفهم ويساعدنا على الوصول لأكثر درجة فهم لتلك الدروس. أشكركم جزيلا ومع السلامة.